هاي شوف التجمعات، منطقة بستان سامي، فرع بنت الأورفلي، المرجعية الدينية من توصين الناس المعتمدين عندك، خلي لو يوزعون بالليل لو يسوون لهم سرى، يسوون لهم صخام. هسه الناس ساعة اذا انتشر الفيروس ساعة المعامل كلها تسقط، مليون نسمة مهددة بالفيروس. هاي شوف العالم، الجمعة كلها على المود طحين وما اعرف شنو. رسالة هسه الساعة 12:30، الأمن الوطني، القوات الأمنية، أي بشر بالدولة خليجية، وزارة الصحة، هاي الناس مهددة بكارثة.